سلام على الحبايب. نقول لكم داكم عندنا déjà نبدا بهذه. سلام على الأحباب في القرب وفي البعد، توحشكم وقد طال البعد ما بيننا. هذه سلم عليكم، نشكركم بزاف بزاف يا اللي اتصلتوا بيا من الوطن وخارج الوطن. نقول لكم ربي يحفظكم ان شاء الله. راكم شجعتوني بزاف، زدتوا لي النص، عاود حييت من جديد. هذه كي رحت ل The Voice، الحق تاع ربي هنا الحمد لله في الجزائر، يعني عندي اسم والحمد لله، والجمهور الله يبارك ما شاء الله ذواق وكلش. حبيت كي جاتني هاد l'invitation حبيت نشارك باش نزيدو يسمعوني في العالم العربي، لما لا. والحمد لله، يعني نشكر MBC اللي اتصلوا بيا وداروا هذه المبادرة الكبيرة اللي عجبتني كثير كثير كثير. واش نقول لكم، ربي يحفظكم ان شاء الله، ونظن ان شاء الله الحلقة القادمة اللي جاية. وش نزيد نقول لكم، ربي يحفظكم. وهاد la page بنزينة عبد العزيز، انستغرام بنزينة عبد العزيز officiel، هذه la page تاعي. تحياتي، ربي يحفظكم وراكم هايلين. تشاو.